السلام عليكم اهلا متابعينا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم معاكم فيديو جديد، والفيديو اليوم عبارة عن ماينكرافت. رجعنا الايام قبل، ايامنا كنا نصور، وهاي يعني ايام كانت كلش حلوة وحبيت ارجع لها. يعني قاعد اقضي بالالعاب، اقول شنزل، يا الله شنزل شنزل شنزل، وطقت ببالي، قلت ليش ما ننزل ماينكرافت ونرجع لايامنا. والمهم راح نرجع، راح نلعب بلعبة ماينكرافت. وما يعني انا من قبل سوينا server اني واصدقائي، وماكو يعني ما بعد ما صار ختمناها كلش، ما كل شي ما سوينا، قتلنا التنين ودخلنا العالم النذر وسوينا كل شي، يعني بعد ما ضل شي، وكلها تركتها. انا ما تاركها بس ما حاذفها، هيك مخليها. المهم انا قلت خلينا نلعبها ونسترجع ذكرياتنا وهاي. المهم اذا هاي احنا اذا شفت الوضع عجبني اسوي لي سلسلة كاملة، طبيعي طبيعي اسوي لي سلسلة نلعب ماينكرافت ونطلع. انا قاعد لي بقرية مال قرويين، اقعد اروح اصيد هاي مدري شني، اشوف اغراض، يعني انا ما معتمد عليهم، بس السكن اكلي وشربي انا قاعد اجيب هاي. بس احنا خلينا نكسر لنا cobblestone، عسى ولعل نلقى لنا ايش iron، شي اي شي نشوف بعد. وخلونا نكمل ونرجع لكم. وهسه كمل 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 بدون انقطاع. ماكو اي شي للاسف، يعني ماكو شي، هو مو كهف لو شي شي بسيط يعني اللي لقيته. المهم احنا بعد خلي نشوف نستكشف هاي واكثرها، وهاي كذلك هاي هجت هم يجوا له ما ادري شنو، يعني بخلي ذني جرس يصير شي هاي قبل هم يدقونه. بس المهم احنا نروح نستكشف ما دام ما عندنا شي. هسه نروح ونصيد حيوانات. حلو، اول شي لقينا بقرة، وين فالتة؟ تعال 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 تعال. دجاجة، دجاجة صغيرة، اقتلها، اقتل اقتل اقتل، ذبح اذبح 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 اذبح. المهم هسه شنو ناخذ؟ صيد. وبعد هذاك خروف باعش لقينا، باوع باوع يابا، بدايات هاي، بعدنا بالبدايات بعدنا، يعني هاي راح نلقى شغلات اكبر واكثر واحسن. هذا لا يفيدني، هذا شوفون قاعد اشوفه، لا يعني اشوفه صدق لو يتهيألي. wow، بعدنا بالبدايات وحصلنا iron، good، هاي كل زين. طب خلينا نسوي غراض من iron ونستكشف اكثر. بس النية ما معقولة، هو ما اشوف هاي ما دام لقينا شوي iron معناها اكو بكل مكان iron، بس وين بالضبط ما تدري. اوه جهة كلها بحر، هاي شوفوا هاي نادرا ما تلقون هيك منظر باوع، يعني كلش حلوة، يعني شي حلو، ماء كامل حلو. شوف بس احنا بعدنا بالبدايات ولقينا oh shit هذا ذنبي، ونروح نستكشف اكثر واكثر. هاي او بعدنا بداية الاستكشاف ولقينا ثانية، اذا بالمستقبل ايش راح نحصل؟ وهاي راح تكون الحلقة الأولى من سلسلتنا الجديدة، سلسلة ماينكرافت. سلسلة شوف ما أقدر أنزل بين يوم ويوم، بس أنا طونا عطلة مال مركز امتحاني، امتحانات دور ثالث أكواد تريد تمتحن، طونا عطلة 5 أيام، فيعني إذا أقدر هسه بدنيا ب5 أيام أقدر أنزل لي فد 3 حلقات تقريبا إلى 4 حسب احنا نشوف. اللي قدرنا ننزل، وما قدرت ها هي. المهم. هسه نروح نستكشف اكثر واكثر. ماكو. جيد. حلو، كلش زين. فحم حصلنا هواي، 25 فحماية نفس ما تشوفون. و يعني كعدد، كبدايات، عدد كلش مناسب، يعني بدايات ثانية. المهم ننزل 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 ننزل. حلو، فحم فحم فحم. ماكو iron. يعني هنا المشكلة، وين تلقى ال iron؟ الله يخلي لك، ماكو. للأسف الشديد لقينا 4 ايرونات فقط، وراح نقدر يعني 4 ايرونات نقدر نسوي بيهن shovel و pickaxe، بس انا ما احتاج shovel، اريد لي سيف مثلا. بس يلا هسه احنا ما يهم، خلينا نرجع. هذا المكان لازم نحفظه على مود بالمستقبل نرجع له او شي. بعد حلو، 3 خرفان، 2 بيض وواحد رصاصي. بسم الله، الأول، الثاني، وأنا أطبخن وأكل هنا. أنا بعد هذا الثالث. تعال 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 تعال، وين؟ لا تفلت، لا تهرب. دجاجة قتلناها، وذني بعد هذا خروف ثالث. هذا الصوف شو راح أسوي ما أدري وين أوديه. المهم هسه نرجع من حيث ما أتينا، نرجع نرجع نرجع. حلو، هذا بيتنا أو لا؟ شنو هذا؟ مو بيتنا، بيتنا ذاك. المهم يا شباب، أنا مخلي لي فحم هواي هنا، راح أخليه فوقه. يعني أنا هنا طبخت، راح أخلي بعد لحم، يعني لحوم. هسه عندي الدجاج أكثر شي، نخليه ينطبخ. وعلى ما هاي الدنيا غربت، يعني حلو زين، يعني كبدايات، يعني أول بداية. وهاي وأنا قرية هاي قاعد بيها من زمن طويل، يعني من زمان أنا موجود بيها، بس أنا حبيت أرجع لها أكثر وقلت يلا نرجع. ويعني هاي نقدر نقول هاي راح تكون الحلقة الأولى، ونفس ما وصلنا نهاية الفيديو. أتمنى يعجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك، تفعيل زر التنبيهات، ويلا مع السلامة.